مستشفى لك، مرتي في خطر، رح تولد الحوا بسرعة. يا استاذ هذا مطعم فلافل. طب ماشي، هات لي 2 بيض مقلي وواحد فلافل زيادة طحينية، ماشي؟ لا تنسى كمان زود عليهم واحد دكتور بيطري. بقول لك ابعت لي دكتور بأسرع وقت، البيضة رح تفقس. المساعدة بقول لك جيتي وصلت. بالوقت المناسب، بس وين الفلافل؟ شوي ما وقتك الله. بقول لك دكتور الحقني لك لا البيضة تخافي رح لا تفقس تخافي يا بأسرع عم وقت. عبد، الوضع كله في امان، خلص اجت الدكتورة البيطرية وهيك. شفتك عم تغمزيلي مو صح؟ قلت بس اتاكد عشان بعرف نفسي مغناطيس بطريق. ايش عم بتساووا؟ بابا معقول اخوي الصغير رح يطلع اصلع مثلكم؟ لا تواخذيني يا دكتورة، إذا بتحكي كلمة بدي أفضح عرضك. ما بدي ولا كلمة. ان شاء الله ما يطلع غبي مثل ابوه. اي والله معك حق، شكلي راح استخدم احدث الاختراعات الطبية. لك بدي اشوف يعني. اذا بتطلع صوت بدي العن ابوك. رح نستخدم التقنيات الاجهزة الحديثة. بس دكتور اي ملعقة كول خرا. واخيرا بدأ يطلع ابننا. ايه صار عنا بلوة تانية. خمشان الله هذا كيف بيطفى؟ خلاص ولك.